Bonjour à tous, soyez les bienvenus chez Bac Facile. اليوم تدي رقم 3 في حساب نهايات اللي كان كيديليميتي دي فونكسيون ا فاريابل ريال، وفي هذا الفيديو ان شاء الله غنتعلموا لي فونكسيون ايكيفالونت. اذا كاين واحد التعريف اللي غادي نحاول نشرحو لكم بعمق اللي كيعطينا ما معنى لي فونكسيون ايكيفالونت، الدوال المتكافئه الا بغينا نقولوها بالعربيه. كيقول لك لي فونكسيون اف اي جي سون ديت ايكيفالونت lorsque x tend vers x0 كنقولوا على واحد جوج دوال انهم ils sont équivalentes au voisinage de x0، يعني راه الداله f غادي تكون ايكيفالونت للداله g غير الا قربنا من شي عدد فوازيناج دو 0 ولا الى فوازيناج دو 1. دونك خصنا نحدو بجواراش هما ils sont équivalentes، هاد يعني بجواراش هما تقريبا متساويين. Au voisinage de lorsque x tend vers x0 ça veut dire au voisinage de x0 إذا فقط إذا كان سي سلون إلا كان f moins g تيقال بتيت او دو جي. ما معنى هاد الهضرة هادي؟ هاد واحد الدالة f مع واحد الدالة g غادي نقولو لك ايكيفالونت. مثلا قلت لك f دو x تيقال سينيس x وعطيتك g دو x تيقال x. هاد لي فونكسيون إلا كنهضر أنا أو فوازيناج دو زيرو بجوار زيرو راه هما متساويين. علاش؟ لأن ملي كنحسب أنا سينيس ديال زيرو غيعطيني زيرو، و لا ليميت كونت إكس دون فيغ زيرو غيعطيني زيرو، فالفرق بيناتهم كيكون قريب ملي كيكون. وباش نقربها لكم كثر راه إكس ما كيكونش هو زيرو، حيت هنا كنهضرو على لا ليميت أو فوازيناج يعني بجوار، يعني إكس إل طون فيغ زيرو. أنا غنعطيك واحد لا فالور دو إكس كي طون فيغ زيرو، مثلا 0,0001، 3 ديال الزيروات ثم 1. هنا هاد إكس 100% غياخد لها لا فالور مباشرة، ولكن سينيس ديال 0,001 غادي يعطيني واحد لا فالور اللي هي سينيس ديال 0,01، دونك اللي هي سيدي 0,000001 ثم 7. إلا دينا الفرق بين هادو وهادو راه فرق صغير، لأن 3 الأصفار مورا الفاصلة 3 الأصفار مورا الفاصلة راه ممكن نقول لك هذا قريب من هذا، ولكن اش كنديرو بعض المرات كانوا اللي كنزيد لهذا داك الفرق كنزيد لهذا اللي صغير كنزيد ليه داك الفرق اللي هو إبسيلون. داك إبسيلون كيفاش كيكون إل طون فيغ زيرو، يعني القيمة ديالو صغيرة، يمكن لك تشدها إلا خديتي هذا وتقسمي من هذا تعرفوا شحال هو. دونك في هذه الحالة غير أنا كنعطي بالأعداد باش تفهموا 0,1 موان 0,000 17 غيكون داك إبسيلون هو شي 8.3 فوا 10 أس ناقص 5، يعني شي حاجة اللي صغيرة بزاف. 4 الأصفار عاد كنهضرو على 83، عاد تكون هذه هي لا فالور ديال إبسيلون. إذا باختصار إلا درت أنا إف موان جي غيكون هذا غيعطيني بتيت أو دو جي، يعني غيكون يعطيني شي حاجة اللي ما معنى بتيت أو دو جي أو لا زيرو دو جي، يعني شي حاجة اللي القيمة ديالها 0,0000، يعني شي حاجة اللي صغيرة وشي حاجة اللي قريبة من صفر. وهذا كيبين لي بأن الفرق بين هاد الدوال في بجوار داك إكس زيرو قليل، يعني عندهم كياخدو تقريبا نفس لا فالور، بجوار إكس زيرو. هذا هو المعنى ديال أو فوازيناج. هنا كيعاود يشرحها لك كيقول لك سيتادير بمعنى إل إكزيست إون فونكسيون إبسيلون هكاك ديفيني أو فوازيناج دو إكس زيرو، هاد لا فونكسيون معرفة بجوار إكس زيرو بحيث أشنو إف إكس كتساوي 1 بليس إبسيلون فوا جي دو إكس. إلا عطينا بالأمثلة ديالنا دابا حنا عندي هنايا حطيت جي دو إكس هي إكس ياك، وحطيت سينيس إكس هي إكس، سينيس إكس هي إف دو إكس وجي دو إكس هي إكس كإكزومبل. دونك هنايا أنا باش ندوز لهاد لا فالور أشنو زدت إبسيلون، أو خصني نعكس بأنه مثلا لأن إكس هو اللي كبير، دونك خصني نحط إف إكس هي إكس ونحط سينيس إكس هنا. فعلى أي حال هاد العدد دابا اش غيكون هو واحد زائد
1 زائد 0.0000 مثلا ديك 83. يعني الفرق بيناتهم في معنى دابا الحساب انه اف دو اكس كتساوي 1.0000083 فوا جي دو اكس. يعني باختصار ممكن نقولوا اف دو اكس كتساوي تقريبا جي دو اكس، لان هذا العدد هذا هو 1.00083 راه واحد هذاك. يعني اف دو اكس و جي اكس كيكونوا بمعنى اخر بلا نكثر عليكم ان اف دو اكس و جي اكس كيكونوا متساويين بجوار زيرو. وبالامثله غتفهموا مخير، انا عارفكم غتفهموا بالامثله. دونك انا كتبت لكم في تحت لي زيكزومبل اللي خصكم تعرفوهم ديما، هادو غتحتاجوهم باش تحسب هذا ليميت. دابا الا عطيتك سينيس دو اكس وفازيناج دو اكس راه هما وفازيناج دو زيرو راه متساويين، لحقاش هاد سينيس دو زيرو غيعطيني زيرو و اكس طون فيغ زيرو يعطيني زيرو، كاين تساوي. ولكن واش هادي صحيحه او فازيناج كوسينيس اكس؟ لا، كوسينيس اكس ما يقدرش يكتب لك هو كيكاف اكس، لان هذا كوس زيرو كيساوي لي اش؟ كيساوي لي واحد، واكس ملي كيقترب من زيرو يساوي زيرو، هذا ما كاينش التساوي. بالنسبه لكوسينيس اكس فاننا كنعرفوا هذه اللي هي واحد موان اكس كاري سير دو، كنقولوا هذه هي اللي وفازيناج راه حطيتها لكم هنا ومتساويين في هذه الحاله وفازيناج دو زيرو. ديك الساعه الا عطيتي لها القيمه صفر يعطيك كوس صفر اللي هي واحد، وهنا 1 موان زيرو كاري سير دو سافو دير 1 موان زيرو، دونك يعطيني واحد. دونك كاين تساوي وفازيناج دو زيرو. هذه ايضا صحيحه بجوار طونجونت اكس. طونجونت اكس اللي ايكيفالونت ا اكس وفازيناج دو زيرو، لحقاش طونجونت دو زيرو هو زيرو و اكس طون فيغ زيرو سي زيرو. بقات مهمه جدا هذه ديال اكسبونونسيال اكس اللي هو 1 بلس اكس يسون وفازيناج دو زيرو متكافئين، لان الا درت هنا او صفر غتعطيني واحد، هنا واحد زائد صفر غتعطيني حتى هي واحد. دابا وفازيناج دو زيرو، دونك كاين واحد النوع من ليكيفالونس. اذا الله يجازيكم بخير، 4 اللي بغيتكم تعطيوهم تحفظوهم مزيان راه حطيت لكم هنا في الامثله. الاولى سينيس اكس وفازيناج دو زيرو كيتكاف، طونجونت اكس وفازيناج دو زيرو كيتكاف مع اكس، 1 موان اكس كاري سير دو كيتكاف مع اكس وفازيناج دو زيرو، ثم 1 بلس اكس كيتكاف مع اكسبونونسيال دو اكس وفازيناج دو زيرو. هاد الربعه هادو هنا كوسينيس اكس، هاد الربعه هادو الله يجازيكم بخير خاصكم انكم تحفظوهم لانه غتحتاجوا ليهم بزاف. دونك هنا غنشوفوا لا ليميت الاولى اللي طالبوا البروف. طلب لك ليميت قال لك كالكيل او موين دي فونكسيون ايكيفالونت، كالكيل ليميت اون زيرو دي فونكسيون سيفونت. دونك غنحسبوا لا ليميت الاولى، لا ليميت كونت اكس طون فيغ زيرو، عطاني راسين دو اكس فوا سينيس ديال راسين دو اكس على اش؟ على اكس فوا 2 بلس اكس. دونك غتساوي لا ليميت كونت اكس طون فيغ زيرو، دونك راسين دو اكس ما نقيسهاش، سينيس ديال راسين دو اكس ممكن نقول راه وفازيناج دو زيرو هي ريت راسين دو اكس كما طبقنا على سينيس اكس. الا حطيت هنا الراسين غتبقى العلاقه صحيحه، تبقى فالابل. دونك ممكن نعوض هذا كله، نعوضو باش براسين دو اكس. لتحت ما نقيسوش لان فيه حدوديه باينه خدامه ليا، 2 بلس اكس فيه بولينوم، راسين دو اكس فوا راسين دو اكس هو اكس على اكس بلس 2 بلس اكس. عفوا خصني نكتب لا ليميت. دونك لا ليميت كونت اكس طون فيغ زيرو، راسين دو اكس فوا راسين دو اكس هي اكس، اكس 2 بلس اكس غنختزل غتعطيني واحد في الفوق، 2 بلس 0 2. دونك لا ليميت في هذه الحاله كتساوي 1 سير. لو دوزيام اكزومبل طالب ليا لا ليميت كونت اكس طون فيغ زيرو ديال 1 موان كوس اكس على اش؟ 1 موان اكسبونونسيال اكس على اش؟ على اكس على بويسونس 3 بلس اكس على بويسونس 2. ديما هادو اللي دايرين هكا اللي مديورين على شكل بولينوم ما تقيسهمش، راه خدامين ليك. حنا دابا بالنسبه لهادي كيفاش نعوضوها؟ كنعرفوا بان 1 موان اكس كاري سير 2 راه اللي ايكيفالونت ا كوسينيس دو اكس وفازيناج دو زيرو. اذا انا باش نصيب واحد موان كوسينيس اكس يكفي ندوز هادي هنا، غتكون عندي واحد موان كوسينيس ديال اكس وفازيناج دو زيرو اللي ايكيفالونت ا اكس كاري سير 2. دونك هاد واحد موان كوسينيس اكس
غنعوضها بإكس كاري سير 2. مزيان، دونك هذه تعوضت بإكس كاري سير 2. كنعرفوا أيضا بأنه واحد بليس إكس راه أو فوازيناج دو زيرو كتساوي ليكسبونونسيال. حنا اش بغينا نصيب واحد موان اكسبونونسيال. ندوز هذا لهنا غيكون ان موان اكسبونونسيال اكس، غيكون عندي ان موان اكسبونونسيال اكس غيكون مكافئ ليكس و مكافئ لي موان اكس عفوا اللي نداز لهنا وفوازيناج دو زيرو. اذا هذه غتعوض باش بموان اكس. مزيان، عندي اكس على بويسونس 3 بليس اكس على بويسونس 2. دونك غيكون عندي لا ليميت كونت اكس طون فيغ زيرو. Donc x à la puissance 2 fois moins x هي moins x à la puissance 3. 2 غطلع لنا غتكون x à la puissance 3 plus x à la puissance 2. Donc غيكون عندي la limite compte x tend vers 0 moins x à la puissance 3 غنخرج منها x carré غتكون عندي 2 x carré fois x plus 1. Donc غتكون la limite compte x tend vers 0. Donc عملنا بإكس على بويسونس 2. دونك ملي عندنا بالإكس على بويسونس 2 غنختزل غيبقى عندي موان إكس على 2 فوا إكس بليس 1. إذا غيكون عندي الزيرو في الفوق في التحت. دونك غتكون عندي 0 بليس 1 فوا 2 يعني 0 سير 2. دونك لا ليميت كتساوي اش؟ كتساوي زيرو. لو تروازيام إكزومبل اللي كيضم دونك قلنا ممكن نعوضها هنايا بإكس فغتكون عندي ليميت كونت x طون فيغ 0 ديال x كاري سير x كاري. دونك لا ليميت كتساوي 1. دونك لا ليميت كتساوي 1. شكرا على متابعتكم لفيديوهاتنا وانتظروا تكملة هذه التدريب في الفيديو القادم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.